Shada FM. 58 دقيقة وانتم دائما بالاستماع لشدا وثيقوا بيا صافي فريمون بليزير دو لو ريسيفوار. انايا قلتها في الاول بطبيعة الحال مع ساتور، قلتها مع بيتور وكنقول هذا الصباح كامل اي جو لو ريدي اونكور. سي ان بليزير دو لو ريسيفوار هذا الصباح. فنان اللي انا كيعجبوني لي زارتيست كي سون انجاجي كي سون اللي كيتقاتلوا دايرين الموسيقى بيان سور باش نديروا موسيقى باش نديروا فن باش نديروا بزاف ديال الحوايج، مي مره كنطلقوا شي حاجات شي دي ميساج ولا رسائل وهذا اي توت اون اسبيرون بيان سور كي سرون كابتي. الفنان ديالنا اللي كنهضروا عليه هذا الصباح بطبيعه الحال شارك مع هذه المجموعه هذه. نو سي با سا شتيش سي الميديك سي الميديك سي l'Orchestre National de Barbès normalement. Et on vient de recevoir l'album aussi, magnifique, j'adore. وغادي نهضروا على هذا الالبوم دايور، غادي نهضروا على هذا الشيء كامل. معنا الصباح عزيز السحماوي اللي كنرحبوا به الجميع. مرحبا بك معنا عزيز. الميكرو ديالك tu as ton casque, tu peux mettre aussi ton casque الا بغيت تهضر معنا ولا تسمع شنو اللي واقع. خليك بحال ما هكا تري بيان. صافا عزيز لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ عطينا واحد شويه في الميكرو عافاك ديال عزيز، ميرسي بوكو. الوغ عزيز السحماوي وعطينا هذاك الطابي ديالنا ولا شي موسيقى ولا شي حاجه سيميلي غتخلينا حرفيين بحال ما هكا. الله يهديك اخويا. الوغ عزيز السحماوي تو دابور بطبيعه الحال l'Orchestre National de Barbès ça c'est la grosse expérience تما فين بلوز او موان فوالا ميم نتايا c'est là où tu as fait tes armes. Oui, c'est une bonne école, c'est un grand orchestre. Ouais. D'ailleurs, ça n'existe plus. La formation, ça fait c'est bon. Mais c'est vrai. غير نقصت شويه يمكن ولا اتجاه الموسيقي تبدل شويه ولا شويه ديسكو شويه يعني فارييتي شويه لا فارييتي ولكن الجروب باقي كاين مازال على اتصال. Et puis voilà, carrière solo. فوالا هذاك شي من شنو عليك الجروب في راسك؟ شي حاجه بحال هكا بغيت نصوب بوحدي. عييتي من تكلور هذيك اللعبه ديال يلاه الدراري فين غاديين. Non mais pourtant tu étais un membre aussi un des membres fondateurs de le groupe donc j'étais là depuis le début bien avant et puis pendant la création كنا في الاول تنديروا لي مارياج لي غالا لي فيت et par la suite comme les musiciens كانوا زوينين دراري زوينين وقلنا نديروا شي فكره يعني نخلقوا شي جروب لاسين واللي خلق الفكره هو الباسيس ديال الجروب. كنا حنا ثلاثه كان عربي ديدا كونتور دو راي يوسف بوكلا لو باسيس peut 34 d'accord très très bon musicien وانا et donc يوسف bien sûr هو مول الفكره هو اللي قال الدراري خصنا ندير فوالا غادي نديروا شي فكره خصنا نديروا شي حاجه بحال ما هكا. قبلنا الفكره وكنت نعرف واحد السيد سميتو جيلالي عيشون هو اللي كان الماناجير ديال الجروب وهذا السيد هذا فين ما داير يديه سا مارش. C'est bien d'avoir des gens بحال ما هكا في ليكيب ديالك. كنت تقلب وتبحث عنده بركته ياك. وعنده بركته الى درجه انه هو اللي لقى اوركستر ناسيونال دو باربيس. يعني كان دري عنده افكار زوينه. سي سورتو هذاك باربيس بيان سور كنعرفوا كنا لو كارتيي باريزيان وشنو اللي فيه بطبيعه الحال سي الكارتيي العربي الا بغينا نقولوا ولا الحي العربي في باريس. غادي نرجعوا معاك من دابا شويه بطبيعه الحال الديبيو ديالك باسكو انا ما نكذبش عليك اليوم غادي ندوز معاك ساعه من 9 ل 10. جو فو كو كاع مستمعاتنا ومستمعينا يعرفوا شكون هو عزيز السحماوي، منين جيتي، شنو كدير، لي فوالا لي زانفلونس ديالك، بزاف ديال اللعيبات اللي غادي نهضروا فيهم. مرحبا بك معنا 9 ديال الصباح وانتم بالاستماع لشدا. On va changer de programmation عافاك غادي نديروا جيلاله هي غادي تكون كوم شونسون جوست ابري توب اورير ديالنا. صباح الخير مرحبا بكم معنا دائما في رشيد دون ساديس ودائما على شدا. عزيز طايت حلي معنا مباشره صباح على شدا اف ام ودائما في رشيد دون ساديس. كنقول لكم كاملين صباح الخير. صباحكم مبروك مرحبا بكم معنا اليوم الخميس 7 فبراير 2019 ومعنا ضيف بلوس كيكسبسيونيل بور موا. انا جو بيرمي مي مو عطينا حبيبي عطينا. غنقول لك واحد القضيه وغادي نعترف بها اليوم باسم الاعلاميين كاملهم. انا مالوغوزمون جو نو رونتر با دون هاد لا نيش ما في هاد لا نيش هاد لا كاتيجوري مي كاينين بزاف اللي اوجوردي كيلعبوا فقط على البوز. هذا شنو قال هذا شنو دار سوي با دون سا. Je préfère avoir un artiste comme toi qui m'apporte de l'art
صباح الخير ابو عزيز. صباح النور. غادي ندير لك واحد عرفتي حيد هذيك لابونيت باش كوم سا حيدها فوالا طيره فوالا كوم سا اون ان سون كلير وزويون. تو vois c'est mieux. كي قلتي وي بيان سور خذ راحتك ميكرو ديالك. الوغ نرجعوا معاك عزيز السحماوي البدايات ديال عزيز. ولد مراكش سي صح ولا كبرتي في مراكش؟ لا ولد مراكش باسكو مكتوبه انه كبرتي في مراكش دونك ولد مراكش زيد لا مسقط قنيطره ولكني ما عرفتش قنيطره. داكور انا ودوار العسكر كبرت في حدا تارقه ومدينه قديمه وجامع الفنا وابن مرت مراكشي عندك اللكنه ولا هربت لك؟ لا باقي مراكش شي ديال اشبيتي. لا باقي مراكش خلطنا مع العالم ولكن باقي مراكش. الله يودي ما تنساش مراكش. لا كارير ديالك امتى بدات؟ ا 12 12 عام درتي ان جروب سي صح؟ الغيوان ديك الساعه تنهضروا على الستينات. اكزاكتومون نعطيو تاع الحاله ديال النيسونس ديالك سا ديرونج با 1900 واش 62 داكور اوكي تري بيان كونتور باقي. لا تري بيان تري بيان شوف سي برافو. بالطبع الدراري والموسيقيين الاصدقاء ديالنا اللي شافوني درت الالبوم من بعد يعني 40 عام وعاد السيد دار الالبوم الاول على سميتو حتى هما قالوا لا عزيز دار الالبوم على 40 عام حنا باقيين ديجا دونك نقدروا ندير لهم ما كاين باش تما دار بنادم مزيان. Au contraire, c'est pas une question d'âge, hein. Là ça reste juste un chiffre, hein. Oui, voilà. ايوا دونك بدات مع الثقافه ديالنا مع الدقه مع الدراري مع ولاد الدرب مع لي الموازين المركبه لي ريتم كومبوزي كل واحد تيدير شي لعب وتيخلق. سي فري كو هذيك لومبيونس عاوتاني مراكشيه من الدقه المراكشيه كل واحد وشاد ميزان في شكل كل واحد وهذا سي فري سا بو ايدي اوسي ميوزيكالمون. عاونتني بزاف يعني عطاتني اون انديبوندونس لقيت واحد الاستقلاليه ولا شي حاجه بحال هكا تنحس بانني نقدر ندير دو ريتم اون ميم طون. مثلا هاد اللي تدير الريتم وهادي بحال درتي. Je comprends, Et c'est juste magnifique. Et alors, professionnellement parlant, imta قلتي صافي سي بون il faut qu'on passe aux choses sérieuses. كنت ديما موسيقي يعني اول مره غادي ناخذ نشوف لا كولور دو لارجون ديال الفلوس بالموسيقى يعني موسيقى ولا وكنت باقي في سيتي شحال كان اول كاشي ديالك؟ كانوا ملونين كانوا زاينوا فيهم البركه ياك كانوا طابلوا زوين. سي مانيفيك. مشيتي من بعد بطبيعه الحال من دونك نخليو مدينه مراكش وغادي مازال نرجعوا لها باسكو حاضره بزاف في لي كرياسيون ديالك يون لو سون كنحسوا بهذيك تاع مراكشيت وتا مغربيت سورتو. Départ en France, c'était à quel âge? 18 ans? La première fois après, c'était juste pour faire un petit tour après le baccalauréat. Ouais, d'accord. Mais je suis revenu, après 4 ans après, je suis retourné en France. مشيتي باش على قبل الموسيقى ولا مشيتي باش تقرا حاجه اخرى؟ في الاول لا مشيت غير نشوف سماء باريس تو سامبلومون صافي. بغيت نشوف لا تور ايفل ونشوف. C'était en quelle année? 18 ans, 62 ولا 80 1980. ساعه مازال ما كاين لا فيزا لا والو سي فري اون بليس 80 فوالا. ودرت دوره بغيت نشوف كان ديك الساعه الدراري كبار منا تيخرجوا في امريكان راه مشى اكزاكتومون هذاك مشى هنا هذاك راه دار لي فوندونج وحتى حنا يعني كنت جو مي سوفيان جافي une batterie, une guitare, je les ai vendus pour payer mon voyage. Ton voyage. Voilà. Et je suis allé, مشيت ووصلت حتى لا هولندا وتلاقيت مع الناس بغيت نخدم واحد الوقيته تنعقل تلاقيت مع واحد السيد قلت لي باغي نخدم زعما ندبر هكا شي حاجه نحرك صريف. انت عندك خدمتك في يديك وباغي تقلب على التكرفيس خدم بهذاك الشيء اللي خدم بالموسيقى. Et c'était lui qui Il m'a soufflé quelque chose. يعني انا ما كنتش باغي زعما نحترف ونكون موسيقي ونعيش بموسيقتي السنوات كلها. بروميي جروب ديالك في المغرب اول جروب كان في المغرب كانوا جروبات معايا كنا تنديروا العراسات وتنخدموا في المدرسه حفلات فوالا هذاك الشيء. ومن بعد يعني اول جروب اللي غادي يكون عنده صيغه عالميه هو l'Orchestre National de Barbès. Exact. 95 exactement. Ouais. Et c'est cette chanson d'ailleurs les 15 millions Alaoui qui a cartonné qui a. C'est vrai, ça a fonctionné un peu partout parce que كان فيها واحد لو كوتي ديالنا يعني ديال مغاربي غادي نقولوا ماشي مغربي اكزاكتومون باسكو الركاده سي اونتر وجده الجزائر وهران تلمسان وهذا فوالا وواحد لو كوتي روك يعني لو فيت انه ضفنا الباتري فيها بواحد الطريقه سهله يعني طريقه سامبل
خلات الناس يبغيو هذاك الريتم، يبغيو هذا الستيل هذا، ومشى هذاك الشيء يعني دار في العالم. تصور اننا كنا مغاربه وجزائريين توانسه دي فرونسي. شحال كان واحد في الجروب؟ شحال واحد كان في الجروب؟ يا كومبيان دو ممبر؟ 12 واحد. 12. Et la gestion ديال 12 واحد au quotidien c'est pas facile. ولكن سا مارش سي كومبلي سا فونكسيون، كاين اقبال خدام القضيه دايره مزيان. alors امتى جوستومون جاتك هذيك لونفي ديال انك تسوق راسك؟ من بعد لو دوزيام البوم درنا لوركستر ناسيونال دو باربيسون كونسير اللي فيه العلاوي، في ميمونه، وي بيان سور. ومن بعد درنا بولينا اللي فيه مريم في بولينا. ومن بعد كانت واحد الوقيته تكالمات، يمكن اونيتي بلازي، يمكن الدراري يمكن نعياو شي شويه ولا لان اون تورني 5 ans سان اري، يعني 5 سنين شي فيرمي سان اري. وماشي هي فرنسا بوحدها بطبيعه الحال، ولا في جميع دول العالم جيماجين. شنو هي البلاد اللي ما مشيتوش لها؟ بور نو با دير شنو هي البلاد اللي مشيتو لها الاولانيه؟ شنو هي البلاد اللي ما مشيتوش لها، اللي ما وصلتوش لها؟ كاين بلايص. مي vous avez fait en tout cas les 5 continents. ça c'est ça un peu partout vraiment sans arrêt. وكانت تجربه زعما جميله جدا. تعرف الناس، تتلاقى مع الناس، تحس بالناس، ان ايشونج، تشوف بين بنادم راه بشر واحد. وقيمة المرء ما يحسنه. تتشوف في الناس داكشي اللي زوين، وانت في المغرب ولا في تونس زوينه هذه قيمة المرء ما يحسنه. انت ترى في الاخر ما يوجده، هذا هو اللي زوين. وبنادم زوين من طبعه، واخا ظروف صعيبه، وهذاك الشيء علاش حنا موسيقيين تنقلبوا على لا نوت، وتنقلبوا على لا ميلودي، وتنقلبوا على الريتم، وتنقلبوا على الهارموني. نزينوا ايامنا اللي صعيبه. Et c'est vrai que Yamna Saïba, et d'ailleurs tu l'as retracé une des chansons justement de l'album اللي طلع le 25 janvier, اللي كتحمل عنوان مسكينة، qui est juste magnifique. غادي نسمعوا منها un extrait كتشد كتبوريشة. في 6 7 و8 لا مدرسة لا تربية، لو كان غير يتفضوا شوية ونشوفوا بظلام البادية، جمال وراحة طبيعية جمعت كنوز الدنيا. هاد لا شانسون ديالك عرفتي واش فكرتني؟ مسيو لو كونستاتور، سي اون كونستاتاسيون او فيت. وي والله انت ما عرفتي كيفاش هذه حتى هي نزلات وعندها يعني مواضيع مختلفه. Ouais, exactement. ملي كتبدا كتقول بون الي اون فا بارتير سور لي بتيت بان كيف ما كنقولوا، ولا البنيات اللي كيجيو من العربيه وكنشغلوهم في المدينه وسميتو ما كاين لا تربيه لا والو. Et au fait c'est juste la première phrase. مي سي ان تروك ما تيخش غير يعني تيخص العالم، يمكن لان الناس يسون ريتيسون ملي تنوصلوا شحال من موسيقي ولا نجار، يعني شحال موسيقي ولا نجار موسيقيين بزاف فنانين كثار. شنو سميتي الديمقراطيه؟ جي ادوري لو جو دو مو. الحقراطيه. الحقرا مصطلح جديد. le fait ديال التلفازه كي كومونس ا كونترولي لو موند وبلا راه سي افعى عالميه، سي بلان دو ميساج. هذا شنو كنطلع عليك الدم ريحتي، قلتي بلاتي هاد خياتي هادو خصني نصيفط لهم دي اس ام يفهموا شنو واقع. وعنده علاقه بهذا الشيء اللي واقع. وي سي فري اون بلوس سي فري كنقولوا دائما بطبيعه الحال كنحاولوا، انت كيف ما قلتي في الموسيقى ديالك كتحاول انه بطبيعه الحال تعطي د لا جوا ود لا ميلودي د لارموني وهذا. كيف ما حنايا هنا بطبيعه الحال اون دي سي لا راديو بوزيتيف وهذا، مي دي فوا فوالا سي دي سونيت دالارم او فيت، سي دي عباد الله راه بحال ما هادشي راه خصو ما يبقاش. سي صا ولا تتشوف انك تتخلق شي حاجه من لا شيء، والمهم هو تدير. لان جينا الصباح هذا واحد السيد تيقول لي غادي تكون عندك لا جورني مشارجي. قلت له غادي تكون مشارجي في تاكداوي دي بونور. اون فيت فقت معطل ونا با يو لو طون فريمون. نو ولكن سي كول، وجينا ناشطين وبخير وتنجيو لعندكم لهذا الحال. Ça fait plaisir que tu sois là. تعطينا عليك في الاتاي والمواد سميتو هما جايين طون في با اوني كوم ا لا ميزون. وكنشكرك بزاف انك قلتي وي. عرفتي فاش كنت كنقول غادي نتصل الوغ نشرحوها لمستمعاتنا ومستمعينا كذلك. ما مولفش كندير انا ملي كنبغي نعيط انا اختي كنعيط له هو ديريكتومون. اللعبه ديال الماناجير وسميتو فوالا جي مي سيركوي وهذا. اي سي فري كو عزيز جي با سون كونتاكت باغ كونتر. وصلني لو كومونيكي دو بريس بلا راه يكون اون كونسير. دايوغ الي اون كونسير لو 9 دونك بعد غدا هنايا في ستوديو دي زار فيفون. سيرو بور سوبورتي لار لو فري. سمعوا كلمات زوينين، سمعوا موسيقى زوينه. كي كنقول انا دائما شلوا ودينا تكون واحد شويه. اي باسي سيرتو ان بون مومون افيك عزيز حماوي. Et quand j'ai reçu le communiqué de presse, non mais يمكنش
je ne peux pas ne pas le recevoir. C'est d'abord parce que je suis fan. Et عارف أنه كاين معك بزاف ما يتقال. Moi je suis fan aussi. Moi quand je vois comment on transforme un endroit من لا شيء يعني تولي شي حاجة واحد الحيوية واحد الصبحية زوينة. تنتمنى لجميع المستمعين يكونوا ناشطين. Alors الرسالة ديالك الفنية جوستومون عزيز السحماوي كنشوفوا أنه هي توت ان ميلونج. توي مرة نوستالجيك فيا الجلاله ويترجع بينا لهذاك الزمان زوين ديال الجلاله جوستومون وناس الغيوان وهذيك لا جينيراسيون avec des rythmes vraiment مخلطين. Il y a de l'africain dedans, il y a même واحد شويه ديال لي زيل même واحد شويه voilà c'est voilà exactement et ملي كنسمعوا مسكينه سي اوت شوز. شنو رسالتك عزيز؟ هو في الحقيقه انت تتعيش الانستان اللحظه مهمه تتعيشها يعني بكل الاحاسيس. هذاك لو فيني اللي عندنا هو اللي تيسيرنا وكانه هو الاله هو الانسترومون دونك تتبعو وغالبا ملي تتبعو تتبقى زوين وتتبقى نقي اي تو سوف كيلكو شوز اون توا. سوفون تناخذوا يعني التاثيرات اللي تحيط بينا وتتاثر فينا ونبغيو نقلدوا وبالتالي تنبعدوا على راسنا تنوليو تلقاوش راسنا اكزاكتومون تنتلفوا. سي بحال اللي شاد شي رون بوان وكيدور عليه ما عارفين يمشي. وملي تتوقف غير واحد شويه وتتامل في الصباح تحل تترجم وتشوف النور ديال الله سبحانه وتعالى. C'est vrai que ça عاوتاني c'est une vision d'artiste parce qu'on عاوتاني artiste عاوتاني dans l'âme pour faire ce genre de truc Aziz non. تنظن واش ولا حنا تتكون في عروبيه تيحل باب وتتبان لي الشجره تتحرك وتتلقى فرحان وتيشمر على سعيد الجد وتيخرج وتيمشي للسوق. راه هو فنان هو ارتيست. nous sommes tous des artistes finalement. كلنا تنحسوا كلنا تنحب. كاين اللي كيديفلوبي كاين اللي ما كيديفلوبيش. اكزاكتومون هو هذا تتبقى اون هيستوار دانفستيسمون. كاين بنادم كينفيستي وتيبحث وتيقلب وتيحاول ما امكن يعني يخرج من داك السيركل كان ربما مزير عليه ولا تيفتحوا تو سامبلومون. هو كيفاش تفتح له السيركل؟ تتفتحوا بلو باردون. كنت باردون على لوتر تو ليبير دو ليسباس دون تا تيت تتخوي بحال الا سي فري ملي كتسمح كتخوي بزاف ديال الحوايج من راسك. ابسوليومون تولي مستعد دير شي حوايج اخرى وتتولي مستعد تخلق حوايج اخرى وتولي مستعد تتعامل مع الناس تولي مستعد تبغي الناس. ولكن بعض المرات تيكون الزحام شويه وبنادم تيقول عندي الحق نتنيرفا لان كاين الزحام وعندي الحق نتنيرفا لان كاين مشكل ولا شي حاجه. ولكن بعد فترات تدوز بنادم تيكبر وتيعقل. Eh oui, la maturité. Tu es mature d'abord? والله La Vintaya, comment tu le sens? Parce que a déjà à 46 ans pratiquement, je commence vraiment à le sentir. بزاف ديال الحوايج تبدلوا فيا وبزاف ديال الحوايج سميتو. تنغلطوا ولكن ولا مازال كنغلط باغ كونت مازال كنغلطوا بطريقه اخرى. تشوف الناس في نهايه المطاف ديالهم الزعماء والعلماء والاقوياء تيطلبوا السماح تيقول لك والله الا سمحوا لي راه غلطت معكم وتيرجعوك لديك بغيو بعضياتكم ايميفو راه الدنيا قصيره. سي فغي الدنيا قصيره يعني خص بنادم يحاول ما امكن يتسامح ويصلح وما يمشيش ويخلي هذاك الجرح باقي يكون. الوغ قلبوا على الالبوم ديال عزيز السحماوي بويتيك ترانس. تا تو ترانس من ديما ان فيت سي مجذوب بجوادك ياك. الوغ عزيز السحماوي ان يونيفرسيتي اوف قناوه شرح لي هاد يونيفرسيتي اوف قناوه سي كوا هو جوست؟ يونيفرسيتي اوف قناوه درناها زعما كوم نوماج ولا تكريم لتاقناوي. تاقناوي تهتموا بها الفنانات. سي لو جروب اللي ديما معك سي صح؟ توجور هو لو ميم جروب كبر شويه يعني كاينين دي رومبلاسون بعد المرات صافي ان تو بتي شويه بوب مارلي اند ويلرز. Le groupe هو vraiment باقي غير هو. Non mais parce que là tu as mis un nom de groupe. Tu aurais pu mettre que عزيز السحماوي. Exactement. بغيت تكون بحال لان كنت في السانديكات جوزا وينول اند السانديكات. من هنا جات الفكره. وجامعه قناوه ولا يونيفرسيتي اوف قناوه تكريم للتقناويت الموسيقى اللي تتسكن في القمه غير قنبري والغناء باخر يعني ولا يزتي قرقابه وقال مراكشي مع راسك معلم. دونك كانت تكريم التقناويت والناس ديال القناوه وهذه الثقافه اللي ولات تتهب على العالم واللي تيهتموا بها الموسيقيين في سي فري دابا ولات ظاهره عالميه وفما ماشي ظاهره سي انتشرت عالميا. تو الموند فو فير دو لا فيوزيون كلشي باغي يجي. اي دايوغ كنشوفوا في الفيستيفال ديال الصويره كيفاش دي ستار انترناسيونال تبارك الله اسماء
كبيره اللي كتجي فوالا جوست باش كي كنقولوا حنايا باش تقصروا موسيقيا سي صح والناس تيخلصوا لي بيي ديالهم دي غران ارتيست تلاقيت معاهم في الصويره ما كاينينش في البرنامج ما معروضين ما والو تيجيو تيتفرجوا يعني مشى يعني شدا صدى سي تري تري بيان. بكم معنا دائما على شدا ودائما في رشيد دون ساديس. معكم رشيد الإدريسي حتى 10 صباحا. عزيز السحماوي اخويا تبارك الله عليك سي تي بارول سي اللي كتكتب سي مي بارول ابسوليومون وي تي بارول تا كومبوزيسيون انا اتحمل المسؤوليه. نو مي لا شانسون واعره وفيها بزاف ديال لي ميساج هضرتي فيها كذلك واحد الساعه على جوستومون على الديمقراطيه اللي عطاتها تسميه اخرى الحقراطيه. اكسبليك نو واحد شي شويش بطبيعه الحال يعني بحال الا قلنا الديمقراطيه ولكن كاين واحد الحقره يعني واللي باش تعطي الانسان الحقوق ديالو هذا فوالا اون انجستيس بارفوا والخصها في الحقراطيه فوالا سي دي زيرور ديتا بالنسبه لك دي تروك بحال هكا اخطاء دوله بحال ما اللي كان ماشي غير دوله اخطاء ديال ليتر هومان بنادم بشر تيغلط ما كيبانلكش ان لو سيتويان حتى هو ما دايرش خدمته واحد شي شويش باسكو سي السيتويان اوسي كي في حتى لو سيتويان ما تيديرش خدمته زعما هو ديك لا سيتويانتي ديالو ما واخدهاش كامله ما كيديرهاش ما كيستغلهاش كامله ما كيخدمهاش كامله تماما. ولكن شكون هو لو سيتويان؟ هو حنا جوستومون المواطن. حنا فينا تنكريتيكي وتنقرو ولكن ملي تنوصلوا لواحد الضوء تنديروا تنقطعوا تنديروا بحال كاع الناس غير تنهضروا سلام تنهضروا. ما بانتلكش انه انتشرت هذه القضيه هذه ديغنيامون سورتو بهذه المساله هذه ديال البوز كنهضروا على هذه وكتجي وحده اخرى كتنسينا فيها وحنا غاديين سي ان سيركل فيسيو فاش عايشين فوالا وتنبقاو يعني ما تنصلحوش الامر اللي تيخصنا كيف قلت لك دابا تنهضروا تنقولوا راه اشياء الطوموبيل السوق كلها واحد قطع عليك يعني ربما الزحام اللي تيدير هذا الشيء ربما الزحام اللي تيدير هذا الشيء ولكن المشكل واخا تكون في شي بلاصه تيسعه وترونكيل تلقى نفس اغلاط يعني نفس تصرف كنعاودوا نفس الشيء فوالا. ما عرفتش كيفاش يمكن لنا نخرجوا من هذا الشيء كيفاش نقدروا نصلحوا هذا الشيء كيفاش نقدروا سي با ان مونك دو فولونتي من عندنا من ليتر هومان ربما ou alors des barrières كتوصل حتى لحداهم وكتقول بون سي با لا بين دي توشي. تنقول الفوضى هذه فوضى هذا نوع من الفوضى كاينه الفوضى. بون يا با كو سا في بطبيعه الحال في الموسيقى ديالك يا لو ديرنيير البوم هادي مسكينه سي البروميير البوم ديالك 2011 اكزاكتومون يافي ان دوزيام البوم 2014 مازال سي سا فوالا اي لو ديرنيير بطبيعه الحال كيحمل عنوان بويتيك ترانس كي فيان سورتير يلاه عاد خرج نهار 25 يناير جوستومون 2019 فيه بزاف ديال الاغاني كان جنه افريقيه الخوف المنقوش نوريه بين جيران غانغ ساوند اوف مبيريكا ولا طبول مبيريك ولا مبيريكا سي سا باللعمان السودانيه يما غياب اي سلطان بي سي كوا سلطان بي برما كاي سي فريمون غناوي ça c'est غناوي طرح غناوي. D'accord. Mais il y a aussi du rêve, il y a aussi plein de belles choses dans les chansons ديالك. إلا جينا نشوفوا لي 3 البوم فين هي لا شانسون tu te retrouves le plus فين كتشوف انت راسك لو بلوس فين عزيز كيشوف راسو لو بلوس. عزيز عليا نبدل يعني عزيز عليا نقلب على نو مي ديما كيكون ميم في وليدات كيكون شي واحد tu vois سي زايده معاه شي نقشه شي حاجه شي شويه اون كومبليسيتي با فورسيمون زعما راه كتبغيه اكثر من الاخرين مي كتكون يعني انا بدا ما نختار لو سون دو طومبور يعني طبل لو سون les sons des tambours sont importants c'est une vérité qui appelle تقول لك le tambour يعني الطبل تيقول لك si tu veux connaître la vérité viens vers nous. Et moi, je trouve qu'il y a une certaine vérité. C'est une interpellation pour toi? Voilà, c'est un appel, une interpellation. C'est quelque chose qui réunit, qui fait du bien finalement. Quand on est autour des tambours de Gnawa ou d'autres tambours, toutes sortes de tambours, ça nous réunit et ça nous fait du bien. Et parfois, ça nous emmène jusqu'à... كنهضروا بطبيعه الحال على الطبل الآلة الموسيقيه ماشي شي وحدين اللي عندهم مرس الطبل جدهم كتضل كضرب فيه يدونو غيان مي سي فري كو فينا هذه القضيه ديال بنادم واحد شويه راسو قاس حنا
بعض المرات بنادم مع الاجواء. ما كتوقع عليكش انت عزيز انه تو انسيست سور ان تروك انت قصح راسك ديما راسي في الانسبيراسيون ميوزيكال ديالك من كتانسبيرا شكون هما لي زارتيست اللي عزاز عليك اللي كتسمع لهم؟ ديالنا في الحقيقه تناخذ كل شيء من الثقافه ديالتنا، ولو انه في الصغر تاثرنا ديك الساعه بلا كونتري ميوزيك، كروسبي، جرام ناش، نيل يونغ، ايميلو هاريس والداير ستريت تو سا تو لو روك، لي بيتلز، لي رولينغ ستون اي تو لي بينغ اي تو سيت موفونس. انت عسيب في الحاله ديك لا موفونس ديال بون ماشي سيغمون ديال لانه تزادتي في 62 دونك سيغمون 68 مازال ما كنتيش اكزاكتومون عارف شنو اللي واقع، مي سيتي هاد ليبوك، سيتي البدايات ديال السبعينات فوالا، واللي كان لها تاثير على الموسيقى ديالنا، على بزاف ديال الشباب المغاربه دايوغ. كنا تنقلبوا على النوطات، تنقلبوا على لي زاكور، كومونسا كومبروندر ان اكور، يعني كومونسا كومبروندر لارموني. ومن بعد اثرت علينا في الخدمه ديالتنا من بعد، يعني كاين واحد التاثير ديال هاد المدارس هادو. ما كايناش واحد شويه واحد لو فيت انه رجعلاتك انك تكون غوبال واحد شويه تكون الموسيقى غوبال ما تنظنش، ولاني ربما واحد الوقيته تختار تهضر على شي حوايج اللي تيضروك، يعني تخليهم عندك تيضروك، اللهم هضر قولهم، دونك تختار لو كوتي ديالك، تشوازي ان كوتي. تنهضروا على مسكينه مثلا، مسكينه جابوها من العروبيه، صندوق الميكا وطابليه صغار 6 7 8 الى اخره. وهي القصه في الاول تتبدا مع واحد الدريه خدامه صغيره في واحد الدار. C'est le départ en fait. C'est le départ d'une vie qui n'est pas un bon départ, on va dire. Qui démarre à Marrakech, c'est une vraie histoire. وتتشوف واحد الناس ناشطين وتيتهكموا وتيتفلاو على الدريه اللي صغيره مسكينه ما عرفاش. Alors que il vient de commencer juste sa vie. داكشي بقى فيه هادشي من صغير، وخرج 30 عام ولا 40 عام من بعد. دونك بحال هاد الحوايج خصني نهضر عليهم اللي تنقول. Tu penses c'est le devoir d'un artiste انا نهضروا على باسكو كاين شي وحدين اخرين كيقول لك نو ان artiste normalement c'est la joie c'est la bonne humeur. Il y a même واحد la phrase qui revient dernièrement واحد شويه سيغني وسكتنا. La joie, la bonne humeur, certes, ولكن c'est un côté engagé où tu exprimes ces injustices autour de toi واللي تتعبر عليهم بلسان الاخر، فالاخر يجد نفسه في الكلام ديالك، وكأنه هو اللي تيهضر، تيقول هذا الشيء، هذا المحيط هذا يخصني، وهذه التعابير هذه تخصني، وهذا الشيء اللي كيقول هذا السيد كاين. فوالا بحال هكا. دونك هذا من تنظن جانب من الجوانب اللي تيدافع عليها الارتيست. فرانشمون برافو تو سامبلومون. حسب راسي اليوم تقلبات، ما بقاش هذا. قبيله كنا نوستالجي، دابا رجعنا على فرونس انتر. صباح الخير، مرحبا بكم معنا دائما بطبيعة الحال في رشيد دون سيت ديس. C'est vrai que c'est très trans. الثقافه القناويه اون جينيرال، ملي كنهضروا على قناوه كاين واحد الطقوس اللي كيكونوا دايرين بموسيقى قناويه. وي سي فري. ما جاتش غريبه في الاول؟ تي با دي سي كوا سو موند في الاول وي في الاول ما تتعرفش، تكون صغير تتشوف الناس تيجذبوا، ما تفهمش، تقول لك راه نورمال كاينه الحاله فيها شي حاجه هكا. ومن بعد تتوالف، من بعد انت تتولي تتشوف، يعني تتشوف. Ça t'arrive de rentrer dans ça t'attrape الحال، ما تيشاورش، سي صا يعني تيشدك الحال، تتلقى راسك تتشطح وتتجذب، وتتلقى راسك بعض المرات طقوس اخرى ما عندها حتى علاقه مع الواقع، غيبوبه تخرج كاع من ذاتك. C'est des moments de création aussi. Pour moi, يعني لا ماشي دي مومون دو كرياسيون، يعني لا ترانس انا تشوفها peut-être par la suite، يعني الا قلت لك تنسبير ان بو جو سي با، قول لي شرح لي ليدي ديالك اللي كنتي غادي عليها. تقدمت المنية في حلة بيضاء تحمل الورد بين يديها، وبادرتني بابتسامة ملؤها الطمأنينة، وما بارحت حتى رأيتني أخرج من جسدي لأعانق السماء وأسافر إلى أماكن مختلفة في آن واحد عجبا. C'est ça la description ديالك ديال من مورا لا ترانس، ملي تيكونوا شي حوايج بحال هكا تشوف راسك في عالم آخر، وعالم زوين، هو اللي تيخليك ترجع وتشيد بهذا الشيء اللي تتقول. يعني تتقول الناس راه عزيزين عليا الناس، تنبغي الناس. منين جا هذا الشيء؟
لان كاين واحد الحب اخر وكاين واحد لوطوغوت موازيه لهذه اللي غاديين فيها حنا واللي زوينه وصافيه ونقيه وتتخليك ترجع بهذا الميساج وتقول هذا الشيء هذا. الوغ رجعتيني جوستومون واحد لو تروك اللي هضرنا عليه اليوم الصباح في ليميسيون اي سي اون بادره زوينه اون انيسياتيف ديال رضا علالي ديال لو جروب واو سبيريت افيك بليزيور بيرسون اللي خرجوا ان هاشتاغ سميتو انا معك واللي كيهضروا فيه على الظاهره ديال الانتحار ديال الشباب جوستومون. الوغ هضرتي على هذه القضيه ديال انه فوالا تو بار في ان موند باراليل اون فادير بلوز او موان سي كتعرف حوايج اخرين وهذا سي هذاك لو روتور ديالك ليطا ديالك اللي tu l'enrichis واحد شويه بداك الشيء اللي عشتي وكتقول انه راه كاين حوايج اخرين زوينه ما لو ميساج ديالك باسكو جيمري بيان باسكو عارفك انت tu es très impliqué et engagé. Si tu as un message aujourd'hui des jeunes اللي كيسمعوا لينا اللي peut-être سادين عليهم اللي peut-être surtout اللي عندهم entre 13 14 15 ans 16 ans كتوقع حتى الناس كبار حتى هما بطبيعه الحال ملي كيطيحوا في ديك لا ديبرسيون ولا هذا شنو تقول لهاد الناس هذو pour ne jamais dépasser هذاك او لا باسي لهذاك لاكت؟ شفت برامج حاليا يعني تدور الناس تهضروا على هذا الموضوع ولكن اللي غريب في الامر هو انك ما تعرفش تيدور في راس هذاك السيد اكزاكت ما حتى واحد ما تيعرف حتى واحد ما تيعرف دونك سا باس فيا لا كومونيكاسيون شكون اللي تيعرف اش تيوقع في راس هذا السيد هذا اللي عول يتلاح ولا يدير حتى واحد ما تيعرف الا هو. اش غادي تقول اش غادي تقدر تقول للناس que la vie mérite d'être vécue, tout simplement. Pourquoi y mettre fin? خليها بيد مولانا خليها بيد الخالق. سي فغي بنادم انا داكشي تنقول زعما بنادم يعيش ماشي غير الحياه يعيش اللحظه وكانها اون ايترنيتي لانستون ميم يعيشوا يعني بكل ما فيه. واش كأنها اون ايترنيتي ولا كأنها اللحظه اللي بوتيتر ما عمرها ما تعاود بوتيتر سا سري لا بحال لا يعني وكأنك تعيش ابدا يعني انت تعيش هذه اللحظه ولكن تدوم هذه اللحظه تتمشي لان فيها واحد منبع حب منبع فيرتيل يعني خصوبه تبغي الاخر تبغي داكشي اللي تيدير تتقدر وتتشوف فيه حوايج زوينه تتعامل معاه تو بارطاج افيك لوي كاع هاد الحوايج تتخليك تبغي الدنيا تبغي تعيش. انا اون بروفيت يفو اون بروفيتي ماكسيموم اي لحظه تعيشها افون يفو بروفيتي فوالا. تنظن الى المحيط حتى هو تيلعب دور كبير بيان سور المؤسسات ديالنا والناس ديالنا والثقافه ديالتنا لو رول ديال لي بارون باسكو سي اون كيسيون اوسي ديال التربيه. انت بون جيماجين كو بيان سور موسيقى سيتي مع الصحاب الحومه وهذا سميتو وسان تا فامي كانوا موافقينك في الاول منين تسير الموسيقى سورتو كنعرفوا هذيك ليبوك ديك الساعه داك لو موفمون هيبي وبزاف ديال الحوايج تا باغي تمشي دير ليها ما شنو تغني ليها في كباريات ودير ليها وتفعل ليها مي حقيقه الدروكا الموسيقى سي با كيك شوز دو سيريو شكون الموسيقيين يغالير مساكن كيتجارى صعيب باش تكون موسيقي تعيش بموسيقتك زعما وتكتب ويكون عندك الوقت ودير لي زالبوم صاحبي تطلع لك 50,000 اورو ولا 50 مليون ماشي سي لا فولي تقول شي واحد درت هذا الشيء راه قليل اكزاكتومون سي الا بغى يدير البوم ديال بصح moi c'est la passion moi j'aime ça j'aime écrire j'aime faire des albums. واحد اخر غادي يقول لك غادي نمشي نشري سكن اقتصادي ب 25 مليون وغادي نحل تيلي بوتيك حدا جارنا راه التيلي بوتيك ديالو سا مارش. وانت دابا هضرتي على هذه المساله اللي مهمه لنا بنادم باغي يربح بنادم باغي تيشوف غير كيسكي فا غانيي شنو غادي يدير مع الاخر شنو غادي يستافد الهمزه ايوا امتى غادي نوقفوا واحد الدقيقه ونعيشوا امتى؟ تري بون كيسيون غادي نخليوها بحال ما هكا دونك خليوها عندكم اوسي سي اي دايوغ هضرنا عليها البارح شنو هما لي تشالنج اللي كيتسناوكم شنو بزاف ديال الحوايج باسكو راه اون في راه فيها بزاف ديال الحوايج الا بقينا غير غاديين تابعين غير الهموم الدنيا والكرا ومول الضو ما كيتسالاوش هادو سي ان تروك كي اكزيست تو طون مالوغوزمون مي يفو فيفر سا في واحد شي شويه يفو يعيش بنادم داكشي اللي قلتيني تنقول بالعربيه بنادم خصو يعيش. جي اونفي دو بروندر لونتين افيك توا حتى المينوي هاد الليله هادي هذا النهار هذا سي جي با اونفي دو تو روندر لونتين هادي مع فاميلتو الاصدقاء ديالو ما كاين باس. عزيز سحماولي معنا هذا الصباح غادي نسمعوا عليه باسكو فوالا بزاف ديال لي ميساج اللي كيدوزوا بطبيعه الحال ونتمنى انكم تكونوا سمعتوا لينا مزيان بطبيعه الحال. Et voilà, وصلنا معكم للخر تقريبا ديال البرنامج. سيتي ان بليزير دو ريسوفوار اوجوردي عزيز السحماوي اللي دوزنا معنا متاكد وقت زويون.
سيدي عزيز سيتي فريمون بليزير سي شرف انك تكون معنا الصباح على شادو فراشيد دون ساديس ان ديرني ميساج لي فان ديالك الناس اللي كيسمعونا لحظه شنو تبغي تقول لهم عزيز وعجبني الحال اخويا انا ياك نكملوا نخليك مع جميله الا بغيتي الا تعقدت معنا اللحظه جميله صباح النور صباح النور لا مزيان تري بيان ونتمنى الله نتلاقاو مازال بيان سور بيان سور بيان سور بيان سور بيان سور بيان سور دونك كنذكروا بطبيعه الحال لو كونسير في ستوديو دي زار فيفون هنا في مدينه الدار البيضاء سيروا تفرجوا في عزيز الحماوي بعد غدا دونك لو 9 سي بارتير دو 21h تسعود فوالا نمشيو ونسخه غادي ندوزو وقيت زويون غادي نسمعوا موسيقى زويونه وغادي نضحكوا غادي نشطوا غادي نشطحوا غادي نحيحوا فوالا سي دو لا فري ميوزيك مغربين ابسوليومون ونعيشوا الحياه ديالتنا الحياه زوينه يفو لا فيفر يفو فيفر نوتر ايبوك يفو فيفر نو مومون نو جور لي embellir avec une paix avec ce pardon encore une fois كاين باش نتسامحوا مع الاصدقاء ديالنا vraiment c'est pas grave c'est pas grand chose il faut pas trop bloquer sur certaines des quiproquos des querelles يعني اغلاط هكا تافهه تخلي الاخ واختو يعني تتباعدوا 15 16 20 عام بزاف حبه نقربوا بعضياتنا الله يرحم ميرسي بوكو بور سيت انرجي بوزيتيف عزيز ميرسي بوكو انك زرتينا هذا الصباح جو رابيل الالبوم طايت الحال بويتيك ترانس قلبوا عليه اي جوست مانيفيك وغادي نبداو نسمعوا طايت الحال المره دي شونسون منه هنايا سور شادا اون روتاسيون كنشكرك بزاف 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 جو فولي اوسي ريميرسيي فردوس اللي كنت معاه بالتواصل طايت الحال باش شديتك جوستومون كنتي معنا ميرسي بوكو لزورا كذلك اللي دائما بجانبك